الوزير الاول في فرنسا عنده اصول تونسية وعنده تاني اصول روسيه. Donc اللي راكم ساكنين في فرنسا تعرفوا الوزير الاول في فرنسا اللي اسمه اتال. هذا عنده جدو مولود في تونس سنة 1916، يعني 1916 كان عنده الجنسية التونسية. 1937 طلب الجنسية الفرنسية، لكن الأب تاعو مولود في فرنسا وتانيك عاش في فرنسا، لكن الأم تاعو هي روسية، يعني عنده أصول روسية تونسية وتانيك من أصول يهودية. هل عنده ازدواجية الجنسية ولا ما عندوش؟ قولوا لي توا في les commentaires، لأنه هذه المعلومة ما لقيناهاش. وتانيك هو كان داير PACS مع هذا ستيفان سيجورني اللي عاش معاه مدة من الزمن، اللي راهو هو تانيك ministre de l'Europe et des Affaires étrangères. Donc هذه لمحة بسيطة هضرتكم على.